البطل المتربع على عرش أبطال أنمي أكاديمية الأبطال، البطل الذي سحق كل معايير القوة وأصبح رمزا للسلام الأبدي، أول مايت. فيا ترى إيه الماضي اللي ورا البطل ده؟ وهي قصته مع قدرة وان فور أول، وإزاي قدر يستخدم قدرته دي في إنه يكون البطل الأعظم في عالم ماي هيرو أكاديمي. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة شخصيات، واللي هنتكلم فيه النهارده عن البطل أول مايت، قصته والماضي بتاعه وقدراته والحاجات الجامدة دي كلها. لكن طبعا قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشان ما نطولش عليكم يلا بينا نبدأ. توشينوري ياجي ده هو الاسم الحقيقي للبطل أول مايت. اتولد بدون اي ميزه، شكله شكل ميدوريا كده بالظبط. الفرق الوحيد بينهم انه اتولد في زمن تملأه الجريمه والفساد والشر، وده طبعا بسبب أول فور وان. كان يعيث في الارض فسادا ومحدش قادر يوقفه. ومن ناحيه ثانيه المواطنين ما كانش عندهم بطل يؤمنوا بيه، وغرقت اليابان في عصور الشر والظلام. لكن ده كله ما اثرش في توشينوري، واللي زادت عزيمته اكتر انه يهزم الشر ويدي الامل للناس من جديد. وبعد ما كبر شويه هو لسه واد كحيان تعبان ما عندوش اي ميزه، بيقابل البطله شيمورا نانا الحامله السابعه لميزه وان فور اول. بيحكي لها عن طموحاته، انه نفسه العالم ده يتحول للاحسن. بيقول لها عايز اخلي الكل يبتسم ويعيشوا مع بعض بسلام، عشان كده لازم ولا بد من وجود رمز للسلام، وانا اللي هكون الرمز ده. نانا طبعا اتفاجئت، قالت له هو ده سبب انك عايز تكون بطل يعني؟ قال لها بالظبط كده. ساعتها بتثق فيه وبتمرر له شعره وان فور اول ليصبح توشينوري بذلك الوريث الثامن لتلك الميزه. بعد كده بينضم لثانويه يو اي لتنشئه الابطال. ايوه هي دي نفس المدرسه اللي فيها ميدوريا واصحابه دلوقتي. المهم كان ساعتها جران تورينو معلم في تلك المدرسه، فبياخد توشينوري ويدربه. والمفاجاه بقى ان توشينوري كان عكس ميدوريا، فجسمه كان قوي كفايه ويقدر يستخدم 100% من قوته من بدايه التدريب. فجران تورينو قال ما بدهاش بقى، قام دخل على طول في المهم والقتالات والحاجات دي كلها. تدريباته كانت قاسيه جدا عليه لدرجه انه لسه بيخاف منها لحد دلوقتي. وبعد ذلك ياتي اليوم الموعود، القدر المحتوم المصاحب لحامل وان فور اول، الا وهو مواجهه أول فور وان. توشينوري وجران تورينو ونانا كلهم كانوا ضد أول فور وان، لكنه للاسف كان قوي جدا وما قدروش عليه. نانا ضحت بنفسها عشان توشينوري يعيش، كلفت جران تورينو انه يحميه ويخلي باله منه، وبعدها بتقتل على يد أول فور وان قدام عيون توشينوري. توشينوري اقسم بالانتقام من ذلك الشرير أول فور وان. بيفضل يتدرب ويتدرب عشان اليوم ده، وبعد ما بيخلص تدريب مع جران تورينو بيوصيه انه يروح يكمل تدريبات اقوى في الولايات المتحده الامريكيه، وده بعد ما يتخرج من المدرسه بتاعته عشان أول فور وان ما يسعاش وراه. وقبل ما يغادر اليابان بيقرر يعدل تسريحه شعره ويرسم الابتسامه المعروفه على وشه. بيقول لنفسه انا اللي هنقذ الناس وانا ببتسم، لازم اديهم الامل من جديد، انا هو أول مايت. وبيعطي لنفسه ذلك الاسم. بيسافر فعلا لامريكا وبيبدا تدريبه هناك. وبعد فتره من الزمن أول مايت بينقذ مجموعه من العلماء من انفجار ما، ومن ضمن هؤلاء العلماء كان في شخص يدعى ديفيد شيلد. بيلاحظ ان هدوم أول مايت متقطعه، فبيقرر يصمم له ملابس جديده. وبعدها بيبقوا اصدقاء واشتغلوا مع بعض شويه كفريق في ولايه كاليفورنيا. أول مايت طبعا حكى له عن احلامه انه نفسه يكون رمز للسلام. بيكملوا في عملهم بينقذوا الناس هنا وهناك، وأول مايت بيتطور يوم عن التاني. وفي نهايه رحلته أول مايت بيقابل بنت صديقه ديفيد، هو اللي اتولدت زيه بالظبط بدون اي ميزه. أول مايت بيدعمها معنويا وبيقول لها مش كل حاجه على الابطال، لا، فانت مثلا ممكن تكوني مهندسه داعمه بتدعمي الابطال دول زي ما ابوكي بيعمل بالظبط. وبعد ذلك يعود أول مايت الى بلده اليابان استعدادا لقتال أول فور وان. بيرجع فعلا لليابان وبيبدا عمله البطولي وينقذ الناس يوم ورا التاني، لحد ما اصبح بالفعل البطل رقم 1 ورمز السلام للناس. صوره انتشرت في كل حته، معدلات الجريمه قلت بسرعه مش طبيعيه، والناس رجع لها الامل من جديد. عصر السلام يلوح في الافق، لكن لا يزال خطر أول فور وان في ذهن أول مايت. وبعد فتره وجيزه من الزمن بيلتقي أول مايت بنايت اي. نايت اي اصلا كان معجب كبير لأول مايت وكان نفسه يبقى صاحبه، لكن أول مايت بيرفض في الاول بسبب انه مش بياخد اي شخص معاه. ومع ذلك نايت اي كان مصر لأبعد الحدود، لازقه من الاخر يعني. فبيقرر أول مايت في الاخر يتعاون معاه واصبحوا اصدقاء. وبفضل ميزته العجيبه على التنبؤ بالمستقبل كان نايت اي العقل المدبر لعمليات أول مايت، وده اللي زود تفوقه تفوق واصبح فعلا البطل الذي لا يقهر. أول مايت وثق في نايت اي لدرجه انه عرفه حتى على سر وان فور اول. وتتوالى الايام وأول مايت مسيطر على الاوضاع لحد ما بتحصل الحادثه اللي زلزلت العالم، حادثه اوساكا. الحادثه اللي ظهر فيها أول فور وان وكان عايز يسرق ميزه احد الابطال، وكمان حول الناس لاشرار يعيثون فسادا في المدينه. أول مايت بيوصل وبيهزم كل الاشرار في المكان، لكنه مش بيلاقي أول فور وان. غضب أول مايت ازداد اكتر واكتر من أول فور وان، عايز يخلص الناس من شره في اسرع وقت. وبعد ذلك وفي نهايه الامر بالفعل تواجه كل من أول مايت وأول فور وان. كان
كانت معركة شرسة ضوت أصواتها في مختلف أنحاء العالم. قدر أول مايت فعلا إنه يهزم أول فور وان ويتقبض عليه، لكن ده كان على حساب إصابات بليغة حصلت لأول مايت، فجهازه التنفسي والهضم اتصاب إصابات بليغة، وعمره طبعا ما هيرجع زي الأول. وده اللي بعد كده أثر على مدة استخدامه لقوته، ما بقاش بيقدر يستخدم ميزة وان فور أول لمدة كبيرة شكل الأول. وعشان كده صديقه نايت اي نشده إنه يتقاعد ويدور على وريث جديد لوان فور أول ويسلمه المهمة، لكن أول مايت رفضه بشدة، بيقول له طالما أنا فيا نفس فأنا هفضل أحارب الشر وأحافظ على رمز السلام. نايت اي بيحذره، بيقول له أنت هتموت في يوم من الأيام على يد أحد الأشرار بسبب تهورك ده، لكن أول مايت برضه مصر على قراره. وعشان كده نايت اي بيقرر ينفصل عن أول مايت، بيروح يدور على الشخص المناسب ليكون وريث أول مايت، بينما أول مايت بيكمل طريقه في إنقاذ الناس والقبض على الأشرار، لكنه بالصدفة بيتقابل مع صاحبنا ميدوريا. وباقي أحداث القصة مذكورة في حكاية ميدوريا، فلو أنت لسه ما شفتهاش تقدر تشوفها كاملة فوق على يمين أو شمال الشاشة. وبكده خلصنا من ماضي أول مايت، ندخل بقى على قدراته الفريدة من نوعها. طبعا أول مايت معروف بقوته الجبارة، فمين غيره قدر يهزم أول فور وان، ومش مرة واحدة يا جماعة، لا، فحتى بعد إصابته الخطيرة قدر يهزمه مرة تانية، يعني هزم أول فور وان مرتين، وبذلك كان يستحق لقب الأفضل في العالم. بس إيه اللي خلاه غير الباقي؟ يعني أي نعم هو وريث لميزة وان فور أول، لكن إيه اللي خلاه مميز بالظبط؟ أنا هقولك، العضلات الجامدة. فزي ما قلنا إن أول مايت أول ما استلم ميزة وان فور أول كان يقدر يستخدمها بنسبة 100% بدون ما يأثر على جسمه، وده بسبب جسمه القوي وعضلاته الرهيبة، على عكس المستخدمين الباقيين لوان فور أول. وكمان ما ننساش عزيمته التي لا تقهر. مش هتكلم عن موضوع العزيمة لأنه واضح وضوح العيان، شفناه في كل قتالاته الصعبة، وإنه عمره بل ولا يمكن يستسلم للشر أبدا، وده اللي خلاه يهزم أول فور وان مرتين، وهو ده نفس السبب بالظبط اللي خلاه أول مايت اللي كلنا عارفينه. طبعا ميزة وان فور أول مش هنتكلم عنها كتير لأنه كلنا عارفينها، بتمنح لحاملها ميزة القوة البدنية الخارقة، واللي هي بتنقسم لأربعة أقسام: قوة هائلة، سرعة رهيبة، متانة صلبة، وتحمل خارق. وكل تلك القدرات مضروبة في الخلاط وعملت لنا وان فور أول. وما علينا بقى من الميزات المتوارثة من الحاملين القدامى واللي ظهرت في ميدوريا، احنا بنتكلم على أساسيات ميزة وان فور أول، واللي بصراحة أول مايت يقدر يطورها ويستخدمها أفضل استخدام. نروح بقى للألتيميتس بتاعته أو فينيشاته بمعنى الأصح، باختصار كلها تتمحور حول السماش. عنده يجي 10 فينيشات وكلهم سماش. خد يا عم عندك كاليفورنيا سماش، ديترويت سماش، وكل اللي قلبك يحبه مع سماش. فما تركزوش كتير مع أسماء الفينيشات، فهي كلها متمحورة حول الضربات الخارقة. ومن أفضل المقولات اللي قالها أول مايت: البطل هو الشخص الذي يدمر كل عقبة تظهر في طريقه، إن البطل دوما قادر على الخروج من المحن. فعلا جملة محفزة وتحمل معنى البطل الحقيقي في الحياة عموما، مش مجرد أبطال خياليين ولا وهميين وخلاص. ففعلا البطل هو من يتسم بتلك السمات. وخد كمان واحدة من مقولاته واللي تعتبر برضو واقعية: ليس من السيء أن تحلم، ولكن يجب أن تكون أحلامك في حدود الواقع. والله طلعت حكيم يا أول مايت. وبس كده، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. اكتبوا لنا في التعليقات مقولات تانية عظيمة قالها أول مايت، ويا سلام كمان لو تكتب إسقاط على الواقع وما نعيشه في حياتنا الواقعية. واشوفكم على خير في فيديو جديد من سلسلة الشخصيات، وما تنساش تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام.